اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا صباح الهنا، صباح السعادة، صباحكم معطر بذكر الله، صباح التفاؤل وصباح الحب. هنعمل ايه النهاردة؟ هنعمل أحلى وأجمل صينية ممكن تعمليها، لسه طالعة من الفرن، جميلة جدا وزي الفل زي القمر، طعمها حلو جدا، ريحتها حلوة قوي. يا رب الوصفة تعجبكم النهاردة. لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وما ننساش اولادنا بالنجاح وربنا يوفقهم والاستغفار، وكمان اخواننا العرب جميعا واخواننا الفلسطينيين ربنا ينصرهم نصرا عزيزا يتعجب له اهل السماء واهل الارض. زي ما انت شايفة معايا هنا كده، الوصفة تتحدث عن نفسها. عندي كمية من البطاطس، قشرتها وغسلتها بالطريقة دي، حطيتها فيها مية طبعا عشان ما تسمرش، وبدأت ان انا اقطعها خرط رفيعة زي ما احنا شايفين كده. طيب ليه ما عملتهاش مربعات؟ ليه؟ بصي قطعها القطعية اللي انت عايزاها واللي انت ترتاحي فيها. وبعد ما نقطعها بالطريقه دي هناخدها بقى ايه، نتخلص من الميه دي ونجيب ميه جديده ونغسلها وننضفها، ونكون سخنين ميه او تحطي عليها ميه حبه ملح، وبعد كده هتسلقيهم. طبعا الميه دي كتيره فهنقصها شويه. هسيبها بقى تنسلق، وهجيب بصلتين كبار من طبعا البصل طلع، بصل الجديد واغلبيتنا خزنا طبعا. ف هقشرهم بالطريقه دي، وهجيب طماطمايه واتنين فلفل، او اتنين قرن شطة بالطريقة دي. ويلا نشوف احنا هنعمل ايه. هجيب الوok معايا هنا، وهجيب الكبة. احضر بقى الحاجة اللي احنا هنستعملها. الوصفة ديت صينية البطاطس حلوة جدا، مبتاخدش 10 دقايق، يعني قدامك الدقايق دلوقتي اقل من 10 دقايق كنت انا عاملاها. اقل وقت في المطبخ عملتها بصراحة، كانت حلوة اوي. خرطت البصلتين كده وحطيتهم في الكبة، وبعد كده هاخد البصل المجروش. يا بصي يا انتي ممكن تعمليه على ايديكي، هو مش ناعم، انا عايزاه خشن تمام، لان انا هعمل له تعصيجه الكبد حلوه جدا بقى. لا تقولي لي لحمه ولا تقولي لي فراخ ولا اي حاجه من دي خالص. وعلى الزيت نحط طبعا على النار، ونحط شويه زيت. هحط الوك على النار كده، وهحط شويه زيت عليه، الكميه بقى اللي ترتاحي لها، كتير شويه انا حطيت شويه صغيره وهرجع ازود تاني لما البصلايه تبدا ان هي تدبل معايا. هقلب كده قلبتين تلاتة، وهخلي بنتي بقى تكمل. كان عندي هنا كبد، كميه من الكبد وكميه من القوانص، فاخدت بقى القوانص مع لوحدها والكبد لوحدها. حته انا عايزاها ناعمه، يعني عايزه الكبده تكون ناعمه. وهجيب بقى كل الكميه اللي طبعا انا مطلعاها متاخره، فالمفروض كانت تفك اقل من كده. يعني انا دلوقتي لما بخزن الكبد والقوانص بخزن كل واحده لوحدها وبصفيها تمام. فانا طلعتها بقى حطيتها في ميه علشان انا مستعجل اساسا، فقلت ان انا هعمل الوصفه دي بسرعه كده. حشت بقى شويه الكبد لوحدها والقوانص لوحدها. لما بخزن زي ما قلت لكم بخزن كل واحد لوحدها ومتصفيه، وبتطلع كده قبلها بشويه بتفك لوحدها افضل بكتير. طلع كل الكبد كده معايا، وشوفوا القوانص لوحدها اهي والكبد لوحدها. وهبدا ان انا اخد بقى الكبد كده واقطعها قطع صغيره، وهبدا بقى ان انا احطها على هعملها مع الوصفه النهارده. بسم الله ما شاء الله تجيلها نص كيلو كبد وزيادة كمان، ده هو تقريبا 15 فرخة كده يعني، كنت بحوش عليها وكده. هبدأ بقى طبعا ان انا احط بقى نقطة زيت صغيرة هنا، وهبدأ ان انا احط كل كمية الكبد معايا بالطريقة دي. طبعا مش هقلب بقى لان انتوا عارفين الكبد يعني لازم تاخد صدمة لوحدها كده. كان عندي بقى ايه، كمون وكزبرة خشنين او حصى، دقتهم كويس جدا في الهون او في الكب بقى زي ما انت عايزة. عندك التوابل بتاعتك بقى حطي اللي انت عايزاه. اسيبهم تاخد صدمة كده،
وهجيب 2 من الفلفل الحراق، وهقطعهم طبعا حتت كبيرة. طبعا انا عندي في حد ما يحبش الشطة، ودول مشطشطين حراقين يعني نار. والتوابل بتاعتك حط بقى شوية كركم، شوية فلفل اسمر، شوية 7 بهارات، ديت شوية بهار فراخ. وعندي هنا واحدة ماجي، وهفضها بالطريقة ديت. وهبدأ بقى ان انا هقلبها، علشان تفضلي تقلبي بقى فيها كده وتسيبها لحد ما تطشطش معاكي. ما تنسيش الملح، ما تنسيش نقطة الخل، طالما خدت الصدمة حطي نقطة خل صغيرة او ليمون. تمام تمام. طبعا مع التوابل ديت استحالة استحالة ان هي تبقى زفرة. وكمان عندي هنا طماطمايه اخدت منها القشرة اللي فوق، والقلبية هقطعها على الكبد. شايفين بقى الوصفة دي لا فيها طماطم كتير ولا فيها لحمة ولا فيها فراخ، فيها كبد. ممكن تعمليها بفراخ وممكن تعمليها بلحمة معصجة. هسيبها بقى تاخد وتدي بشكل ودي مع نفسها كده. بعد كده هغطيها، وهرجع بقى للبطاطس. طبعا كانت اتسلقت، هجيب بولة وهصفي البطاطس، انشل البطاطس منها كده. والميه السخنه دي ما ترميهاش طبعا، يعني اعزكم الله، بتكبها تيك في البلاعه بتاعه المطبخ علشان تسيح لك الدهون، وما ترميهاش كده لوحدها يعني. سوري، ما حدش بيقول الوصفات ديت في وسط الاكل، بس يعني بنحب نقول نصيحه في وسط الاكل كده لبناتنا. هرسها بالهراسه، وهجيب معلقه كبيره سمنه بلدي فلاحي، وهحطها كده في الوسط بالسخونيه هتسيحها. وهجيب شوية دقة. الدقة دي معمولة من توم وبصل، لا توم وتوابل 7 بهارات وكركم ونقطة خل صغيرة وليمون كتير وشطة وفلفل وكمون. وهبدأ بقى نحط شوية كزبرة كمان. وهجيب بقى الكبد بتاعتي كده، وهاخد منها السوائل اللي نزلت كلها، احطها تحت بقى في الصينية من تحت، وهقلب تماما. هقلب كويس جدا بمعلقة بقى كده. طبعا الكركم يعني عايزه اقولك ان الاضاءة ظلمة البطاطس كانت صفرة خالص. نص البطاطس تحت، وكمية الكبد او اللحمة اللي معاكي احطها في الوسط بالطريقة ديت. طبعا قارب البايركس بيبقى تحفة في الوصفات دي، بتبقى شكلها حلو، العين بتاكل قبل الفم او البق. زي ما انت شايفة معايا هنا كده بقى، هبدأ ان انا احط بقية الكمية وهفردها تماما كويس جدا على الوش. سهلة، مفيش اي مشاكل خالص. او قرن شطة بقى واحط على الوش، ونقطة زيت صغيرة او سمنة، وتحطيها في الفرن وتطلع معاكي بالشكل ده. شايفين؟ قولوا شايفين. الله الله الله. عايزه اقولك الريحه تحفه تحفه، والشكل احمر من فوق ومن تحت وتغلغلت، هي سخنه جدا. عشان كده دايما بناتنا الحلوين الصغيرين ما تطلعيش طبق البايركس بتاعك على الرخام مباشره، يا يفرقع يا يفرقع لك الرخام. دايما تحطي مفرش تحته وهو سخن، او طبق او اي غط او اي حاجه. وهنبدا ندخل بقى ناخد بقى اول خرطه كده معانا. بسم الله ما شاء الله يا جدعان، بشاميل ده ولا جدعان ولا ايه ده يا جدعان؟ ما شاء الله. عايزه اقولك ان هي طعمها حلو جدا، ويا ريت يعني دي بقيه الخرطه. يا ريت يا ريت يا ريت تجربيها وتقولي لي انت بتتابعيني منين. وما تنسينيش في اللايك والشير والسبسكرايب لو عجبك القناه. شايفين بقى القمر؟ بسم الله ما شاء الله، بجد بجد بسم الله ما شاء الله. طعمها حلو قوي قوي. ما تنسينيش في الدعاء. شايفين الدخان بقى والبخار اللي طالع منها سخنه جدا. وبتتقدم بقى يا اما تاكلها بعيش، يا اما تاكلها في سندوتشات، يا رز، يا اي حاجه. اشوفكم في فيديو جديد. لايك وشير وسبسكرايب للقناه. بحبكم، سلام.